السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. فضلنا السؤال اللي كيطرحو بزاف ديال لي زيتيديون اللي دوزو قمة تي اف واللي باقيين ما دوزوش تي سي اف. هاد السؤال هو النيفو ديال تي سي اف المطلوب من لي زونيفرسيتي فرونسيز، النيفو تي سي اف ركيز. ودابخي التجربه ديالي النيفوات اللي الاغلبيه ديال لي زونيفرسيتي فرونسيز هو سواء ربعه يعني بي 2 نيفو تي سي اف بي 2 او لا نيفو سور 5 سورتو اللي جايبين النيفو 5 والفوق، يعني نيفو 5 ولا 6 تكون عندهم شانس كبيره بانهم يتقابلوا في لي زونيفرسيتي. ماتنو غادي نمشيو نشوفوا بعض لي كا ديال لي زونيفرسيتي. انا غادي نوريكم خمسه ديال لي زونيفرسيتي. غادي نشوفوا دابا لونيفرسيتي الاولى هي يونيفرسيتي دو ليون. كما كتعرفوا ليون راه مدينه كبيره من المدن الكبار في فرنسا وعندها بزاف ديال لي زونيفرسيتي فرونسيس. غادي نبداو بهاد اليونيفرسيتي هادي. دونك كيف ما كتشوفوا ليون pour la première année en licence CF demandé هو النيفو B2. يعني الناس اللي باغيين يقراو العام الاول ديال الليسانس هو النيفو B2 هو النيفو B2 كيف ما كتشوفوا النيفو 4. بالنسبه للدوزيام و تروازيام اني كما كتشوفوا النيفو المطلوب هو النيفو بي اوبليغاتوار. كما كتشوفوا هنا اوبليغاتوار، هنا يعني كتسميش اوبليغاتوار يعني يقدروا يقبلوها بوغ ليسونس. هنايا كيف ما قلنا اوبليغاتوار. والدلف في الدلف هو بي 2 والدالف. هذا بالنسبه لليسونس. الماستر كيف ما كتشوفوا الماستر النيفو تاع كيكون النيفو تاع يعني خاص الفرونسي تكون مزيانه. كيطلبوا النيفو يعني سي 1 اوبليغاتوار، يعني النيفو 5 نيفو سي 1 اوبليغاتوار. في لي كانديداتور يو تي كيطلب C2 نيفو C2 نيفو واحد صعيب واحد باش يجيب النيفو C2 الا مجهد بزاف فكيطلبوا دونك دي يو تي كيطلبوا نيفو C2 كبيره. ليون مدينه كبيره وبزاف ديال بنادم النيفو دونك حتى النيفو كيف ما كتشوفوا ديال تي سي اف سيليكسيون كيديروا السيليكسيون راه كيختاروا غير لي كون مزيانين. Donc, كيف ما شفتوا النيفو سي لونيفرسيتي دو ليون. وكيف ما شفتوا هنايا هاد لونيفرسيتي دو ليون هاد النيفوات هادو راه غادي يكونوا سيميلير بزاف ديال لي زونيفرسيتي، يعني بزاف ديال لي يونيفرسيتي كيطلبوا هاد الشروط هادو. كاينين اللي كيطلبوا قل، كاين اللي كيطلبوا كثر، ولكن بي 2 ولا نيفو سي 1 كاع لي زونيفرسيتي. شنا ليون لونيفرسيتي دو ليون. غادي نمشيو دابا لونيفرسيتي دو نونت. دونك هنايا لونيفرسيتي دو نونت مدينه كبيره. نونت ماشي مدينه كبيره. دونك نشوفو ثانيه كيف ما كتشوفوا هنايا minimum requise pour une admission à l'université. النقطه يعني النقطه ديال تي سي اف اللي خاصك تقدر تقرا في لونيفرسيتي كيف ما كاتبين هنايا تي سي اف نيفو 4 يعني نيفو بي 2. كاتبين هنايا نيفو بي 2. وهنايا فيرسيتي طالبين حتى لي بروف فاكتيف يعني ليكسبرسيون اكريت خاصك تجيب 14 sur 20 في ليكسبرسيون اكريت. كاينين لي زونيفرسيتي اللي كيطلبوا نقطه في الاكسبرسيون اكريت، كاينين اللي كيطلبوا غير نيفو تي سي اف بي 2 اكسبرسيون اكريت كيقولوا غير épreuve facultative. Donc كيف ما كتشوفوا نيفو بي 2 و 14 sur 20 في
هذه de Nantes. Maintenant غادي نشوفوا d'autres universités. غنمشيو دابا l'université غير حتى هي كبيرة بحال ليون ولا مارسي. دونك النيفو المطلوب ديال هنايا في دو غان. كما كتشوفوا هنايا هما كيتم على حسب تيست دالف. المهم لي تيتولار دو دالف نيفو C1 كتشوفوا الدالف طالبين C1 أو لا نيفو C2. أما هما طالبين نيفو. فيما يخص التيست كاتبين بأنهم طالبين نيفو B2 يجيب نيفو B2 بحال اليونيفرسيتي اللي درتها معكم قبل. l'université هي l'université de Nantes. Donc l'université de Rennes et de Nantes. وحتى شنا حتى فيما يخص ليسونس راهم كيطلبوا نيفو B2. يعني راه كيف ما قلت لكم راه كاع لي زونيفرسيتي كيكونوا عندهم نفس هاد لي دوموند هادو الا الماستر ولاو الاغلبيه C1 والفوق. واحد خاصو يجيب نيفو 5 يعني C1 و الفوق. دونك كيف ما شفنا هنايا هذه هي لونيفرسيتي دو رين. كيف ما قلنا راها طالبه نيفو B2. ماتنو غادي نمشيو نشوفو دوطخ يونيفرسيتي. غنمشيو هنايا لونيفرسيتي دو سانت-إتيان شويه مدينه كبيره. دونك غادي نشوفو لي نيفو ديال TCF requise par l'université de Saint-Étienne. Donc كيف ما كنشوفو هنايا niveau de langue. Pour qu'un dossier soit recevable, vous devez posséder le niveau C1. طالبين C1 pour candidater en PAC هذه chez spécialité. Donc في هذه spécialité هذه طالبين niveau C1 obligatoire. Et هنايا طالبين في les autres formations طالبين soit niveau B2. يعني كيف ما قلت لكم راه كاع لي زونيفرسيتي كيطلبوا نفس النيفوات. دونك نيفو B2 بالنسبه على الليسونس و C1 pour candidater dans les autres formations. C1 غادي يكون سوا الماستر ولا دي فورماسيون اللي كيكونوا مشاهدين كيطلبوا النيفو ديال الفرنسي عالي. دونك كيف ما شفنا بحال لي زونيفرسيتي اللي سبقوا سوا نيفو B2 soit niveau C1. Donc اللي جايبين نيفو C1 راه كيكون عندهم شانس كبيره بزاف بانهم يتقابلوا. حتى النيفو B2 كتكون عندهم شانس ولكن ماشي بحال اللي جايبين نيفو C1. ماتنو غادي نمشيو نشوفوا الكال الاخرى واليونيفرسيتي الاخرى اللي غادي نديرها معكم. هي اليونيفرسيتي دو تولوز. اليونيفرسيتي دو تولوز هي ماشي مدينه كبيره بزاف. Donc, غادي نشوفوا l'université de Toulouse. Donc, le niveau de français exigé est le TCF B2. كما كتشوفوا l'université de Toulouse طالبة niveau B2 en ce qui concerne le TCF. في الدلف طالبة niveau B2 تا هو والدلف TCF tout public peut être accepté. qui قبلوا حتى TCF tout public ولكن si le niveau est atteint يعني soit B2 أو أكثر من B2. دونك كيما شفتوا كيقبلوا حتى TCF tout public أو لا DEF C1 كيما كتشوفوا هنا DEF C1 حتى هو راه مطلوب. دونك في كاع هاد لي زونيفرسيتي هادو النيفوات اللي كيكونوا مطلوب سوا نيفو B2 pour surtout l'essence يعني de l'essence première année deuxième année.
طلبوا نيفو B2. والماستر الأغلبية ديال الماستر C1 و C1 والفوق. وحنا دابا 5 ديال ليكم غير 5 ديال لي كا، ولكن راه كيف ما كتشوف الأغلبية ديال لي زونيفرسيتي هاد لي روكيز اللي شفناهم في هاد لي زونيفرسيتي هادو كيكونوا لي ميم كتصيبوا B2 لي C1 C1 ماستر. وباغي نقول لكم واحد الحاجه، بانه واخا ما كياخدوش غير التي سي اف بعين الاعتبار. وهذا غادي ندير معكم فيديوهات من بعد باش نوريكم هذا البلان هذا. كاين بنادم اللي كتصيبو جايب نيفو سي 1 وما مقبولش من لي زونيفرسيتي فرونسيز، وكاين اللي كتصيبو جايب نيفو بي 1 يعني بي 3 وتقبل. ومشى كنعرف دي كا بانهم جايبين وتقبلوا في لي زونيفرسيتي فرونسيز ومشاو يكملوا القرايه في فرنسا. دونك اللي بغيت ماشي راك جايب نيفو سي 1 بان لونيفرسيتي بانك تقبلك. دونك هذه اللي ديرها فرنسا. علاش؟ حيت ما كياخذوش غير الاعتبار، كياخذوا النقاط اللي جاي لي زاني ديال الباك، كيشوفوا السي في، كيشوفوا ليتر دو موتيفاسيون، كيشوفوا بزاف ديال الحوايج. حنا اللي قلت لكم دابا بانه كل ما جيت مزيان في تي سي اف كل ما كيكونوا عندك لي شونس كبار انك تقبل في يونيفرسيتي. ما قلتش بانك غادي كيكونوا عندك لي شونس كبار. وكيف ما قلت لكم لي روكيز اللي شفناهم راهم كيكون من كاع لي زونيفرسيتي. نعاودها مع فرونسيس غادي نعاودها معكم اخر خطره. دونك لاني سونس يعني بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني اما بالنسبه للماستر، دونك كيف ما شفتوا هنايا هادو هما لي دوموند ريكيز من لي زونيفرسيتي فرونسيز. نتمنى بانكم وجدتم مزيان، واللي دوز تي سي جينا بانه يكون جايب نقاط مزيانه والفوق. واللي باقي ما دوزش تي سي اف راه كتدرس واحد الفيديوهات اللي تقدر فيهم لي سيت اللي تقدر توجد فيه مزيان تي سي اف. سيروا شوفوهم ونتمنى بانكم تجيبوا نيفو سي 1 باش تكون عندكم انكم تقبلوا في لي زونيفرسيتي فرونسيز. تهلاو ليا في راسكم ونشوفوا ان شاء الله فيديو جاي. سلام.